كيفك؟ اهلا، كيفكم؟ عليك. كيفك؟ مرحبا. ينعاد عليك. يا سرجة بطل. انا بلا انا بلا. هالعائلة الحلوة يا رب. اهلا وسهلا ملياس. اهلا بربيع. الجديد اكيد احسن من القدام الفاسدين. هيدا طنط نقاش كثير طويل. هيا خلينا ناكل. جابي ريتا please بلا سياسة اليوم. امي صار لها سنتين عم تجرب تجمعنا على طاولة الغداء، والسنة هيدي تزبطت معها. صار له سنتين مش فايت على بيتنا، ليه؟ ليه؟ اختي حسيتك مش على بعض، في شيء؟ شو بيي عم تقبض رشوة؟ كل واحد بيع حمصة للبلدية صار رشوة؟ خربتلنا البيت بعمرك. خلص خلينا نكشف ونحكي على المفضوح يعني. من بعد ما عرفت كل مشاكل العالم شو بدك تيجي تربينا؟ فوتوا معي تشوف. لوين؟ كيف كيف هيك بيهجم؟ شو انت خايفة تتفشري؟ غيرني. شبكن؟ ليه مكهرب الجو هيك؟